اليوم غادي نوجدوا كيك ديال الشوكولا. اش غادي نقول لكم، واحد المزيج ديال الشوكولا والبرتقال عطانا واحد النكهة غزاله، ضروري ما تجربوها البنات. غادي نحتاجو 4 ديال البيضات درجه حرارة ديال المطبخ، 150 غرام ديال السكر سنيده، 8 غرام ديال الفانيلا، واحد شوية ديال القشور ديال البرتقال محكوكين، رشيشه ديال الملح. كنطرب كلشي مزيان حتى كيصبح اللون عندي فاتح كيف ما كتشوفوا معايا. من بعد كنضيف واحد الكاس ياغورت طبيعي اولا ديال الفاني، ممكن تعوضوه ب 100 ملل ديال الحليب. كنضيف عصير برتقالة و100 ملل ديال الزيت، كنخلط الكل كيف ما شفتوا. من بعد كنضيف 250 غرام ديال الدقيق الابيض الخاص بالحلويات. من بعد كنضيف 40 غرام ديال الكاكاو المر، وكنضيف واحد 10 غرام ديال الخميره كيميائية، اي واحد الخميره ونص. صافي كنخلط الكل غير واحد شوية. من بعد كنكمل بواحد ال spatule حتى كنتاكد بان الدقيق ما بقاش معايا نهائيا. كنجيب واحد ال moule كندهنو بشوية ديال الزبدة، كنرشو شوية ديال الدقيق وكنوضع فيه الخليط ديالي. من بعد كندخل الكيك ديالي على فران سخون على درجه حرارة 170 حتى كيطيب وكنخرجوه. باش نزينوا الكيك ديالنا كنحتاجو 200 ملل ديال الكريمة السائلة الخاصة بالحلويات اللي كنسخنوها في micro-ondes اولا في واحد الكاسرول. كنضيفوا ليها 150 غرام ديال الشوكولا وواحد الطريف ديال الزبدة باش كيعطينا ديك اللمعة. صافي كنوضعوها على الكيك ديالنا، كندخلوها للثلاجه حتى كتبرد مزيان. كيف ما شفتوا انا زينتها قبل بحبيبات ديال الشوكولاته. كنقدموها بالصحة والراحة، ومع السلامة.